طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وراح ينشر رحمة الله بوين ما عد الله قاع. من أعطى إلى الله وسلم، من أعطى إلى الله وسلم ارتقى، إذ ليس في سقف وسلم. عليك الله قد صلى، عليك الله قد صلى وسلم، بكثر ما تريد يا سيد البرية. اللهم صل على محمد وآل محمد. وبعد أن أثارت الشكوك حفيظة السيدة آمنة بنت وهب، خاطبت زوجها عبد الله بن عبد المطلب عن الطفل الذي في بطنها، خاطبته قائلة: ما سر هذا الطفل، ما سر هذا الطفل قد حيرني، هلا أجبتني عنه يا مقدام؟ من جوفي يخرج نوره صوب الفضا، فأس لأصنام الدجى هدام. وكأنه بالصوم يختم يومه، وكأنه بالصوم يختم يومه، والليل ما كان له نوام. عبد الله ما تشوف ابنك شبيه، عبد الله ما تشوف ابنك شبيه، ولا كان طفل ويشبهه ما حد. عبد الله ما تشوف ابنك شبيه، ولا كان طفل ويشبهه ما حد. يتحرك لكن مو مثل الأطفال، أحسه يصلي ما أحسه يتمدد. يتحرك لكن مو مثل الأطفال، أحسه يصلي ما أحسه يتمدد. بنشرب ماي حتى يبلل إحشاه، ليش إحساسي يقلب ماي يجدد؟ بنشرب ماي حتى يبلل إحشاه، ليش إحساسي يقلب ماي يجدد؟ 9 شهور ماكو ويطلع يريد، شنو استعجال هذا المو محدد؟ فأجابها قائلا: يا بنت وهب، يا بنت وهب، ذن العلامات مو مالت بشر، عاد الله يشهد. ترى استعجال هذا يبين أشياء أشكا بي رسول الله وأحد. يا بنت وهب، يا بنت وهب، ذن العلامات مو مالت بشر، عاد الله يشهد. ترى استعجال هذا يبين أشياء أشكا بي رسول الله وأحد. وبعد يا بنت وهب وفق الروايات، هاي أيام آخر نبي نشهد، وبما أن سلالتنا نبيين أبشرك هو هذا النبي أحمد. وبما أن سلالتنا نبيين أبشرك هو هذا النبي أحمد، هو المنتظرته الوادم يصير، وهو الخاتم الكل مرسل أمجد. من يولد قبل لا تشاهد الناس، الملائك تجي وتحتارين بالعد. ومن يكبر ومن يولد قبل لا تشاهد الناس، الملائك تجي وتحتارين بالعد. ويكبر والإسلام يكبر وياه، ويكبر والإسلام يكبر وياه، وكلام الله يشيله بقلبه واليد. نبي الله بنينا الحمد لله، نبي الله بنينا الحمد لله، يا آمنة قلبك خلي يبرد. نبي الله بنينا الحمد لله، يا آمنة قلبك خلي يبرد. راح يسوي كل ابن آدم إنسان، ويطش نيته ويظل بس خيط الأسود. راح يسوي كل ابن آدم إنسان، ويطش نيته ويظل بس خيط الأسود، ويعلم الناس على ترضى الله والناس، مو من راوي حرف من الله مسند. أسولف لك بهالبيت ايش يطلعون، لو لهنا وباب القصة ينسد. يا آمنة من احكي لك عمر نوح، أشوى ولا احكي لك قصة أحد. عليهم خاف من لحق حرامات، هاي المنها دمع ودمعك انهد. عليهم خاف من لحق حرامات، هاي المنها دمع ودمعك انهد. تدرين ايش كثر نشتاق لهناك ابننا، وصعبة لو عن عيننا بعد، وفوقاها بعد ما تطمن الناس، هاي الأمة منها الله ولا أحد. يا ذونا وبعد هم بهلة يا ذو، لا يسلم ولا يسلم لفرقت. مني يروح عنها بذيك الأيام، تحكيها بندم والحسرة تشتد. محمد كان خايف علي يأذيه، محمد كان خايف علي يأذيه، البحجارة يقطفه يبوسه بالخد. محمد كان خايف علي يأذيه، البحجارة يقطفه يبوسه بالخد. عود احنا على دربه، استغفر الله. محمد وين أمة محمد؟ صلوا على محمد وآل محمد. ولكي لا أطيل عليكم، بعدما اجتاح الأراضي آنذاك، بعدما اجتاح الأراضي آنذاك، زين هتلر جيشه مات من البرد. بعدما اجتاح الأراضي آنذاك، زين هتلر جيشه مات من البرد. فلو كان الحشد في ذاك الزمان كان هتلر جيشه مات من الحشد. سلامة.